السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة فريدة شانيل. لا تنسوا دعمي بجيم، اشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد. هذا الفيديو إن شاء الله سنرى شروط مباراة ولوج سلك تكوين ضباط القوات المساعدة فوج 2020 و2024 وطريقة التسجيل. Alors les inspections générales des forces auxiliaires zone sud et zone nord. Alors هذه الحالة مقسمين على جوج ديال المنطقات، المنطقة الجنوبية والمنطقة الشمالية. Organiseront une présélection sur dossier des gens bacheliers يعني أصحاب الباك désirant faire carrière d'officier des forces auxiliaires اللي باغي يدير مثلا مهنة ديال ضابط القوات المساعدة. Alors les candidats retenus par la commission de présélection prendront part au concours d'accès au cycle de formation des élèves officiers à l'Académie royale militaire de Meknès, l'académie اللي كاينة في مكناس, titre de la promotion 2020-2024. Alors pour les conditions, بالنسبة للشروط être de nationalité marocaine يعني خصو يكون مغربي, être célibataire سيكون عازب. بالنسبة لهذه المباراة فقط خاصة بالذكور. Alors être âgé de 18 ans au moins et 23 ans au plus à la date du concours يعني خصو يكون ما بين 18 و 23 ماشي قل من 18 وكثر من 23 في لا دات دي كونكور. être bachelier de l'année 2020 على في هذه الحالة فقط اللي عندهم البكالوريا 2020 يعني اللي عندهم البكالوريا 2019 ما مقبوليش. ne pas avoir encouru de condamnation judiciaire ما يكونش عنده سوابق عدلية. être apte physiquement خصو يكون عنده بنية جسمانية جيدة. avoir une taille minimale de 1,70 متر خصو يكون على الأقل عنده متر و 70 سنتيم. être retenu par la commission de présélection sur dossier يعني خصو يكون بالنسبة للسيليكسيون ديال الدوسي خصو يكون مقبول. alors les candidats ayant les conditions suscitées doivent procéder aux opérations suivantes يعني اللي عندهم هاد الشروط غيدوزو المرحلة الموالية واللي غادي نشوفو. أول حاجة خصهم يغومبليغ لو فورمولير d'inscription à télécharger des sites web. على بالنسبة لي أنا نخليكم لو لين ديال الفورمولير ديسكريبسيون و سيت ديال l'inscription aussi les recrutements phare.ma. Alors, est envoyé par voie postale au plus tard le 15 juillet 2020 aux adresses suivantes. Alors, من بعد ما تعملوا الفورمولير على خصكم تدفعوه لوحدة من هاد المنطقة, إما المنطقة الجنوبية أو المنطقة الشمالية au plus tard le 15 juillet يعني خص ما يتعداش le 15 juillet. وبالنسبة للكاشتي ديال لابوست حتى هو كيشوفوه إلا كان من بعد 15 جويي غيكون ما مقبولش. هذا في حالة إلا ما داروش التمديد ديال الترشيح للمباراة. على بالنسبة للفورمولير هو هذا. على formulaire d'inscription au concours d'admission au cycle de formation des officiers des forces auxiliaires promotion 2020-2024. على بالنسبة les informations les faits, filière choisie. Alors, il faut choisir une filière, une sciences techniques, sciences juridiques, ou la langue et littérature anglaise. Alors, بالنسبة للإيتا سيفيل على كاين اسم بالفرنسية والاسم عائلي بالعربية والاسم عائلي بالفرنسية. كاين لو برينون بالفرنسية وبالعربية. كاين سي ان اي يعني لا كارت ناسيونال الرقم ديال البطاقة الوطنية. وكاين لو سكس اما ذكر او انثى ولا في هذه الحاله فقط كاين ذكر بالنسبه لهذه المباراه. على دير لا دات دو نيسونس لو ليو دو نيسونس. بعد دير سيتياسيون فاميليال على خص يكون سيليباتير. لو برينون دو بير يعني اسم الاب بالفرنسيه وبالعربيه. الاسم العائلي والشخصي للام بالعربيه وبالفرنسيه ايضا. بالنسبة لي كوردوني على خصك دير لادغيس العنوان بالفرنسية هنا دير العنوان بالعربية. بالنسبة للمدينة أيضا بالفرنسية وبالعربية. رقم الهاتف ولادغيس مايل خصك دير الجيمايل ديالك. بالنسبة ليديكاسيون نيفو دو سكولاريتي على هنا كدير لو نيفو كدير اوبسيون شنو هي الشعبة ديال لو نيفو. اني دوبطونسيون دي باك ولكن هنا فقط طالبين ديال 2020
La deuxième langue étrangère ستكون الإنجليزية. établissement d'enseignement هنا تكتب الاسم ديال المؤسسة وهنا كدير كود مسار. Alors je certifie que les informations ci-dessus المعلومات أعلاه sont exactes يعني خصهم يكونوا مضبوطين. Alors toute non conformité entraînera le rejet automatique de dossier. ومن بعد كدير سيناتور دي كونديدا. انكم كتدخلوا لو كود مسار في الفورمولير انطلاقا من لو كود مسار يمكن لهم يتاكدوا من جميع هذه المعلومات. يعني بالنسبه لكم نتوما خصكم تدخلوا المعلومات وتكون مضبوطه وتكون اكزاكت. على من بعد نتحملوا لو فورمولير. Alors pour les candidats résidant au moins depuis 6 mois à l'un des préfectures ou provinces relevant des régions suivantes. يعني على الاقل خصو يكون ساكن 6 شهور. على بالنسبه لهاد لي ريجيون كاين مراكش سافي، كاين سوسمه درعا، تافيلات، قلميم، ودنون، العيون، الساقيه الحمراء، والدخله واد الذهب. الوغ اللي ساكنين في هاد الجهات على الاقل 6 شهور على خصهم الفورمولير يصيفطوه لهاد العنوان يعني زون سود يعني الجهه الجنوبيه. À l'inspection générale des forces auxiliaires en Sud Agadir, concours d'admission au cycle de formation des officiers des FAR, la boîte postale 905. بالنسبة للناس اللي ساكنين في هاد الأقاليم اللي ذكرت alors غادي يصيفطوا الفورمولير للجهة الجنوبية للعنوان اللي ذكرت. alors بالنسبة pour les candidats résidant au moins depuis 6 mois à l'une des préfectures ou provinces relevant des régions suivantes على اللي ساكنين في هذه الأقاليم على اللي هي طنجة، تطوان، الحسيمة، لوريونتال، فاس، مكناس، غابة، صالح، كينيترا، بني ملال، خنيفرة وكازا بلانكا ستات. على اللي ساكنين في هذه الأقاليم أو لا في هذه الجهات غادي يرسلوا الفورمولير للمنطقة الشمالية Inspection générale des forces auxiliaires zone nord Rabat concours d'admission au cycle de formation des officiers des phares boîte postale هي 6209. على هذا بالنسبة للفورمولير. ثانيا كاين s'inscrire obligatoirement sur le site recrutement.far.ma. alors déjà اللي مهتم باللي كونكور اللي سبقوا يعني ضروري خصكم ديروا لانسكريبسيون في هاد لو سيت ديال القوات المساعده الملكيه اللي هو البوابه الرسميه www.recrutement.far.ma. على بالنسبه لطريقه التسجيل ديجا كنت تكلمت عليها. على كتدخل لو سيت مباشره ومن بعد كدير تسجيل الدخول وكتعمر واحد الفورمولير ديال لي زانفورماسيون كيصيفطوا لك هما في الايميل ديالك لاكتيفاسيون. ومن بعد لاكتيفاسيون على كيصيفطوا لك الاسم المستخدم وكلمه المرور ويمكن لك تدخل. انت ديجا عندك حساب معهم يمكن لك تدخل اشاك فوا تشوف لي كونكور اللي تلونصاو. alors tout dossier parvenu après la date limite ne sera pas pris en considération le cachet de la poste faisant foi داكشي اللي شرحت قبل. يعني لي دوسي او الفورمولير اللي ترسل من بعد 15 alors ما غيتقبلش وغادي يشوفوا الكاشي ديال لا بوست. alors ثانيا كاين convocation des candidats. alors la présélection sur dossier s'effectue sur la base de la moyenne générale de réussite au baccalauréat obtenu par le candidat au titre de la première session avec mention assez bien. على في هذه الحالة au minimum يعني على الأقل خصو يكون عنده لا مونسيون assez bien ويختاروا فقط اللي عندهم البكالوريا ديال لا بروميير سيسيون c'est-à-dire اللي عنده البكالوريا ديال غاتراباج ما مقبولش في هذه الحالة اللي ديال الاستدراكية ما مقبولينش. وعلى الأقل يكونوا عنده لا مونسيون assez bien يعني assez bien bien très bien هادو هما لي مونسيون اللي مقبولين. À cet effet, les candidats retenus par la commission de présélection recevront le moment venu sur leur adresse email une convocation individuelle contenant les informations nécessaires pour le passage du concours. alors بالنسبة للجواب غادي يكون في لي زيميل هما اللي غادي يقول لكم كل واحد غيصيفطوا الايميل ديالو غادي يقول لكم لي زانفورماسيون اللي ضروريه على حساب باش دوزوا
الكونكور. Alors, pour des raisons de confirmation, les candidats pourront prendre contact par téléphone avec l'Académie royale militaire au numéro. يعني بالنسبة اللي بغى يتصل ويتأكد وياخد معلومات يمكن لكم تصلوا على هاد الأرقام ديال الهاتف à partir du 30 juillet 2020. يعني حتى تسالي الوقت ديال دفع الدوسيي اللي هو لو 15 جويي 2020. يعني انطلاقا من 30 جويي يمكن لكم تتصلوا وتاخذوا معلومات pour connaître s'ils sont retenus pour subir le concours. يعني باش تشوفوا واش راكم تقبلتوا باش دوزوا الكونكور او لا. Alors, بالنسبة l'organisation du concours, les candidats retenus à la présélection seront convoqués pour subir les tests de visite médicale. يعني خصكم بالنسبة اللي تقبلوا غادي يصيفطوا لهم استدعاء يعني كونفوكاسيون باش يدوزوا ان تيست ميديكال فيزيك اي بسيكو تكنيك اي بسيكولوجيك. يعني كاين هاد 4 ديال التيست médical ou physique, psychotechnique ou psychologique, ainsi qu'un entretien oral à des dates qui leur seront précises dans la convocation. وغدوزو حتى entretien oral يعني غدوزو حتى الشفوي من بعد داك لي تيست غدوزو حتى تيست شفوي وهما اللي غادي يقول لكم لي دات في الكونفوكاسيون. Ils doivent être munis de leurs effets personnels et de sport. يعني خصكم تكونوا ضروري مصحوبين بالمسائل الشخصيه ديالها واللوازم الرياضيه. Alors ceux ayant satisfait à l'ensemble de ces tests يعني اللي غيدوزوا مجموعه ديال هاد لي تيست اللي ذكرت elles seront classées par ordre de mérite en fonction de la moyenne générale de réussite au baccalauréat obtenue au titre de la première section. وكيأكدوا عليها أيضا يعني la première session. Alors les candidats retenus seront directement maintenus à l'école pour suivre la formation. Alors بالنسبة اللي مازال ما تسجلش في السيت ديال recrutement.fa.ma يعني ضروري خصو يتسجل باش كياخد الحساب ديالو في لو سيت باردون. ومن بعد يمكن له يبقى اشاك فوا يدخل للسيت يشوف شنو هما المباراه اللي تعلن عليهم وشنو هو اخر اجال شنو هما الشروط ديال المباراه والى غير ذلك. وكنتمنى التوفيق للجميع والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.